بيقول لك اوعى تعمل اللوز انت عديت ال30. يا نهار ابيض، دي مشكله كبيره جدا، بيحصل مضاعفات وكلام من ده، ما تعملوهاش. لا، الكلام ده مش صحيح. ليه؟ ان انت دلوقتي اولا الفيصل في اي عمليه من عدمها هو احتياجك للاجراء. تاني حاجه، تمكن دكتورك وتوافر تولز، امكانيات طبية زي أجهزة إنه يقدر يعمل لك ده ولا لأ. مفيش شك إن زمان كان الموضوع مخيف لأي مريض كبير، لأن الإجراء بالجراحة العادية التشريح بيبقى معاه احتمالية نسف عالية. انت بتشرح على اللوزة، بتقص بمقص، بيبقى فيه شريان او وريد معدي لازم تربطه، وبعدين تقص بخيوط، وبعدين تاخد غرز في اللحم. موضوع مؤلم، موضوع بيحصل منه نسف كتير. وطبعا الكبار بيبقى الاوعية الدموية بتاعتهم اكبر من الاطفال بكتير. بس تعال اطمنك ان الدنيا اتغيرت خالص، لان دلوقتي بقى فيه تطور ملحوظ جدا باستخدام الأجهزة. يعني لو خدنا كده الدنيا مشت ازاي، كان في الحرق الحراري، وبعدين بقى في الراديو فريكونسي، الموجات الترددية، الجزء بتاع اللي بعد كده استخدمنا الكرايو اللي هو التبريد، واخيرا الكوبليتور اللي هو التبخير بالبلازما. فانت فترة العملية قلت جدا، تتكلم في 5 دقايق او 10 دقايق بتسهيل ربنا طبعا، وفترة النقاهة كمان بقت أفضل. فما تفتكرش إن أنت عشان كبرت إن أنت مش مسموح لك تشيلها أو خطر عليك.